السلام عليكم، كريمة معكم. ان شاء الله قاعد تكونوا بخير. كيما وعدتكم اليوم الحد درت هذه الفيديو باش نقصروا على واحد المواضيع هكذا، موضوع خفيف وظريف فيت في. قبل كل شيء نشكر كاع الناس اللي راهي تبع في لاباج وراهم يدعموا، اللي راهم طاينا معناتها اهميه لهاد الامور. يكون ان شاء الله رانا حنطلعوا دي تورنوا بيانتو ان شاء الله في هذا العام ديسمبر. اون ا بيزوان كيلكو كونساي. نشكركم بزاف بزاف. نشكر تاني خاوتنا التوانسه اللي داروا البطوله هذا العام، راهي البطوله الرابعه ان شاء الله، وحنا في الجزائر ان شاء الله هذا العام نديروا الاولى. مي ونشكر تاني تحيه للجزائريين اللي ساهموا معاهم وربحوا. صافي بليزير والله، صافي بليزير كي خاوتنا التوانسه اللي راهم فرحوا تاعنا معاهم. وان شاء الله رانا نحضروا الامور باش نديروا بطوله تاع المغرب ان شاء الله. المغرب، الجزائر، تونس وليبيا ومصاري توسان رانا نوجدوا في المشاريع باش تكون خير. حبيت نفهمكم جوست هنا كاين دي فريزي لي فيورينو كيما راكم تشوفوا. انا التحضير تاعي لا فاصون دائما لي فمال وحدهم واللي مال وحدهم. هنا سي لي فمال، هنا سي دو كنارين وجدت فيهم لي زيبريد. هنا باراي سي دي فمال رازا مع لي براون بال، كاين كيلكو ميلونج هنايا. هنا تاني سي دي فمال دي براون بال، كاين كيلكو فمال موزايك باراي. هنا سي لي مال فيورينو فريزي. الوقت الحالي رانا في جونفيي، دايما لي مال وحدهم. هنايا سي دي فمال براون بال دي فريزي دو نور. هاهم حبيت نوري لكم الطريقه كيف نحضر انايا. بور لانستون لي كوبل كل واحد مازال ما نديرش لي كوبل. هادو سي لي موزايك روج تاع السنه باراي. هنا سي دي فريزي سافو دير لي مال وحدهم ولي فمال وحدهم. ما رانيش ابيتوي نفيلمي ونهضر، شغل شويه بارتوربي. هنا باراي كاين لي مال وحدهم لي فمال وحدهم. لي موزايك روج باراي. لي موزايك جون لي مال ولي فمال كل واحد وحده. الوقت الحالي ما نخلطهم نديرهم اون كوبل لو 15 فيفري ان شاء الله، لو 20 فيفري باذن الله. كيما راكم تشوفوا هاي لا بياس كاع لي مال وحدهم ولي فمال وحدهم، ما نخلطش بما بيناتهم الوقت الحالي باسكو مازال سي ترو تو محسوب باش نبداو نتقلقوا ونبداو نديروا لي كوبل الوقت الحالي. مازال معناتها واحد ما يتقلقش باسكو تقدر تكوبليهم دوكا. الفمالات تولد مي اون جينيرال سوا لي بوتي موتو سوا يكونوا ابلون. صافي دير من الاحسن واحد يبخون لو طون اللازم له، الوقت اللازم، ويدير الامور ديالو كيما لازم الحال. هاي لا بياس. هنا راني داير لي مال وحدهم وتوجور لي فيمال وحدهم. هاهم لي فيمال موزايك جون. هنا سي لي مال موزايك جون. هنا سي لي موزايك روج. لي برا اوبال لي فيمال هادوما سي فمالات اجي سما لي كوب اللي نخدم بهم. هنا سي لي فريزي دو نور. وكاينه حاجه وهادوما لي باك اوا. راني محضرهم وراهم راني محضرهم باش نباقي لي ميزوازو ان شاء الله. بلا باك جزائريه ان شاء الله. هاهم لي دو 5 هاهم لي دو 7 وهاهم الدو 9. ça me fait un très grand plaisir كي نباقيهم بلي باك الجزائريين. ابخي عندي انا مقانن ولي تاني عندي دي باك فرونسيز نباقي بلي باك فرونسيز. بون المهم حبيت نعطيكم جيست لا فاصون ديالي انا كيف ندير. ابري اون فوا عندي لي مال وحدهم لي فمال وحدهم، هذا الوقت نبدا نوجد كيما هنايا صبحت لهم. هذا الماء راه مخلط افيك دو فيتامين. لو فيتامين كادري نعطيه بوندون 2 موا. هاو لو فيتامين، هذا هو الفيتامين اللي نستعملو هنايا. سي ان فيتامين كادري نعطيلهم 3 فوا 4 فوا بار سيمين. غير في لا بيريود تاع لا ريبرودكسيون صافي دير جونفي فيفري في العام نعطيلهم كي نحس بلي راهم فاتيكي. مي سينون هذا الوقت هذا تاع لا فيرتيليتي تاع بلان تروك معناتها عنده خدمه كبيره. اوتر شوز نجي لهنايا التحضير لازم توجدوا لي باك اون بلاستيك الاخرين استغفر الله البيض اون بلاستيك. كاين هذايا واسمو ميكوكسول. سا سي ان برودوي باراي بيج نعطيه اون فوا بار سيمين دو lundi mardi mercredi jeudi.
Au pâteau, pareil, c'est un produit une fois par semaine. Ça, c'est لازم تكون عندكم كاع. On sait jamais qu'il y a des femelles ما توكلش ولا عندكم problème avec les femelles اللي ما يوكلوش. عندكم لا بودر واجده بلا سرنج تقراو الاحتياط. وهذا لو برودوي واسمو attends. Le grog, c'est un produit belge. T'as le point noir, spécialement pour le point noir. Et c'est marqué. Pour les immigrés, les habouis commandés le produit, l'adresse, c'est tout marqué. Supplément alimentaire pour santé, des touches noires, marqué pour taches noires. Oxypoxol, 8 mesures par kilogramme de pâté pendant l'élevage chaque une fois par jour. L'essentiel, l'adresse. وهاي لا فيل وهاو تو اللي حاب يكومونديو عنده كاع لي برودوي بور لي زوازو. هو ديجا سي ان إلفور دو شاردونوري تاعها. اي بور الجزائريين ينجمو يكونتاكتيوه باغ جيميل، راهم في البلاد ولا راهم في تونس، يكونتاكتيوه باغ جيميل ينجم يبعث لهم نورمالمون سي تو با بيان، سي ما رانيش غلط. لو ليفر ديالو ها هو. اتون هذا سي ان ليفر تاعو. Le Gmail تاعو le Gmail تاعو c'est en Belgique. اللي حاب يكونتاكتيه باغ جيميل يقدر يبعث له. انا نشري توجور من عند هذا المسيو، سي ان إلفور، سي ان فيتيرينير، عنده كاع لي برودوي اللازمين. بور لو بوان نوار انا نستعمل توجور هذا لو برودوي لو غروك، سي لو توب، سي ان بودر الداخل. هاي نستعملها نيكل، il n'y a aucun problème. Même كي يكون عندك الوازو فيه لو بوان نوار هي تنقيه. ولو فيتامين لي فيتامين واسمو هذايا لو كادري، فيتامين كادري والاخرين سي دي سيبليمون كل واحد الخدمه ديالو. صافي دير باش تقلعوا عن الفاج لازم يكون عندكم لي فيتامين داخلين فيها تاع لا فيرتيليتي، فيتامين سي والاو كاع راهم داخل. هذا بور لو بوان نوار. صا باش تقراو احتياط لا بودر باش توكلوا لي بوتي. اي لي دو برودوي هنايا باراي، لو ميكسول اي واسمو الاخر لا بوتوكون. زيد حاجه واحده اخرى، انا ما نستعملش خو برودوي، سا بدير هادو ما نستعملهم 2 موا في العام. جونفي فيفري نستعمل هاد لي برودوي، ابري سي فيني، ما عندي حتى برودوي على العام، ما كاينش برودوي. Il faut préparer aussi un carnet اللي تماركيو فيه. دائما تماركيو ان كارني نيميرو دو كاج واش من الكوبل دودون اللي يكون فيها، نيميرو دو باغ، لا بروميير نيشي، لا دوزيام نيشي، لا تروازيام نيشي. لازم ديروا جدول باش تماركيو باغ اكزومبل كاج نيميرو 5، نيميرو 6، نيميرو 8، بيسك ابخي هنايا عندي دي زيتيكيت نكوليهم في لي كاج. هنا نحل الباب نكوليهم. شاك كاج عندها نيميرو، وشاك كاج راهي ماركيه في لو كارني شكون راهو فيها على الانتيريور، واش من الكوبل راهو فيها، واش لو بابا اللي راهو فيها نيميرو دو باك ديالو، اي لي بوتي، باش غدوه من غدوه تعرف لي ديسوندون تاع ولادك، وتعرف لي زوازو اللي داروا الشامبيون واللي ما داروا الشامبيون، تعرف كيف تخدم. صافي دير هذا الميساج لكاع لي زيلفور اللي راهم حاب يشاركوا في البطولات الجزائريه وفي بطولات واحد اخرين ان شاء الله، لازم يخدموا بطريقه احترافيه. صافي دير يوجدوا روحهم لي واسمهم البيضون بلاستيك، ليني، لا بروبروتي، نيميرو دو كاج، يكونوا بيان اورغانيزي. داكوغ، هذا خصني معاكم واش نعرف انا ما فاسون، مي ابخي كاين 1000 فاسون، معناتها كاين كل واحد كيف يخدم. سي با تاعي، صافي دير هي تاعي، سي جوست انا كوم تعلمت. اي سي طريقه اللي نخدمها مع المقنين ومع لي كناري. عندي بياسات تاع المقنين واحده اخرى، وعندي تاع الكناري تاع لي تران كيف ان شاء الله نفيلميها لكم ونوري لكم. سي اكزاكتومون باراي. جو سوي با ترو برودوي دي فيتامين بوان نوار نتريتيهم هادوما لي 2 موا. لو بوان نوار ديروه في لاباتي وتعطيوه ياكلوه لو بوتي. ها هنايا هنا تخلطوا 1 كيلو اي سي بون، تحرجوا كيلو. كاينه معلومه جبتها البارح من عند نيلفور دو موزايك روج.
على لي زو هضرت انا خطره على لو جون دوف، قصرت معاه على لو جون دوف. كي نعطوه الموزايك روج يترانسمي لا كولور جون في لو فون بلون. هو طاني ان كونساي، سا فو دير حب يكوريجيني، قال لي كريم سي بيان سي اون بو ليفيتي، مي نقدروا نعطوا لهم بيض مغلي في لاباتي افيك موديراسيون، سا فو دير ما نكثرولهمش بزاف ويكون الحبه مغليه لو ماكسيموم. اوليو تغليها 10 مينوت تقدر تغليها ميم اون فا دير ان كار دور 20 مينوت. سا فو دير تمشي حاجه موفي اللي عنده لو موزايك روج ولا لو كاناري روج وحب يخدم يعطيلو معناتها لو جون دوف. انا ديك الخطره قلت لكم نو يفو ليفيتي، مي واحد صححني قال لي نو سي فري مي ننجمو نعطولهم، سي با حاجه اللي معناتها كراف، تنجم تعطي لهم بتيت كونتيتي يا اوكان بروبليم. هادوما جوست بوغ لي جون اللي يديروا الموزايك روج واللي يديروا لو روج، تنجمو تعطي لهم لو جون دوف بك محسوب بطريقه موديري، ما تكثروش بزاف منه. بون اوكي، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو، درتو معايا لو تور فيت في في لابياس تاعي تاع لي كاناري. الوقت الحالي راكم تشوفوا لي مال وحدهم لي فمال وحدهم، اون دوا لي بريباري افيك دي فيتامين افيك تاع لا فيرتيليتي تاع لو بوان نوار، باش شغل دير لهم ان كونترول تكنيك تنقيهم قبل ما تبدا تخدم بهم. الوازو لا فان فيفريي دوبي مارس يبدا يولد، انت تو دوا تنقيه، تو دوا تخدمو تنحيلو كاع لي فيروس ولا دي ميكروب اللي يكونوا عنده. بهادو هما الاحتياطات. Il faut pas trop تولفوهم لي برودوي لي زونتيبيوتيك سي با بون، مي ديروا جوست الاحتياطات باش الوازو تاعك شغل راح دير به ان سيزون تخدم به 2 مارس حتى لو موا جويي. تو دوا لو مينيموم يكون في صحه جيده ويكون عنده معناتها ان كونترول. عقبت له لا فيزيت كيما ان سبورتيف يروح يدير ان كومبيتيسيون، لازم يكون عنده ان كونترول، وكيما فواتور تحب دير بها ان غرون فواياج يكون عندك une révision. D'accord. Allez, مع السلامة. نشكركم بزاف على المتابعة، ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو. يا لا بروشين ان شاء الله. مقنين وطالع.